السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم البنات غنحضر معكم حريشات صحيين بالبلبوله ديال الشعير والاعشاب، تيجوا زوينين في هذا البرد. تبعوا المقادير وطريقه التحضير، راه تيجوا زوينين بزاف. تنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. اول حاجة غنبدا بها دائما الفيديو كيف العادة، وهي الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على الحبيب مصطفى عليه الصلاة والسلام. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. وهنا البنات غندوز باش نحضر معكم هاد الحريشات اللي تيجيو زوينين في هاد البرد وتيجيو صحيين. عندي هنا كاس ديال العنبه اللي درس ديال البلبوله ديال الشعير اللي بيتو ليلة كاملة هو في الماء حتى الصباح البنات، اللي صفيت منه داك الماء. وغنزيد عليه دابا هاد الاعشاب اللي عندي معلقه صغيرة ديال الزعتر، معلقه صغيرة ديال حبوب الشيا، ومعلقة صغيرة ديال الجنجلان، وعندي معلقه صغيرة ديال سكر سنيده، عندي معلقه صغيرة ديال الخميره ديال العجين، وراس معلقه ديال الخميره ديال الحلوى، وما نساوش واحد القبصه ديال الملحة. هنا البنات غنزيد هاد المقادير غنزيدهم على البلبوله، ومن بعد غنزيد معاهم جوج كيسان ديال السميد ديال الحرشه، السميد الرقيق. هنا البنات البلبوله اللي بغيتو ديروا البلبوله الرقيقة حتى هي تتجي زوينة وتتجي احسن. انا ما عنديش البلبوله الرقيقة، درت غير البلبوله المتوسطة. بيتها ليلة كاملة في الماء حتى رطبت ليا مزيان وجات زوينة. غنزيد دابا معاهم جوج كيسان ديال السميده ديال الحرشه كما قلت لكم، وغنزيد ربع كاس ديال الزيت البلدية. صافي غنخلط هاد المقادير مزيان حتى يتبسوا، ندخل فيهم هذاك الزيت البلدية. وهنا البنات من بعد ما خلطت دوك المقادير غنزيد هنا واحد ربع كاس، ما زدت ليش الماء بزاف لان السميده بيته في الماء ليلة كاملة. صافي زدت لي ربع كاس ديال الماء. صافي نخلطها غير بالرؤوس ديال الاصابع ديولي كما تتشوفوا، ما نعجنوهاش غير نخلطوها. وهنا من بعد ما جمعتها غندوز دابا باش نقرصها. هنا البنات غندير البلبوله وغندير السميد ديال الحرشه، خلطهم بجوج غنقرص بهم الحريشات ديولي. كما تتشوفوا البنات هزيت كويره صافي، درت قرصتها بهذاك السميد ديال الحرشه وبالبلبوله. صافي وغنجيب هذا الاطار غنديرو على شكل حريشات صغار. هاد الحريشات الصغار تيجوني احسن وتيجوا فرديين. صافي غنكمل على هاد الطريقة حتى نكمل وندوز باش نطيبهم معكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي ديال الحريشات اللي حضرت معكم اليوم. راه زوينين جربوهم البنات، راه تيجوا بنان وتيجوا لذاذ. تنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. من اول تجربه غديروهم غيصدقوا معاكم. وهنا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحريشات اللي حضرت معكم اليوم بالبلبوله ديال الشعير وبالاعشاب. راه تيجوا صحيين وتيجوا زوينين في هذا البرد وتيجوا لذاذ. جربوهم البنات. هنا غنرافقوهم بالعسل ولا الفرماج ولا الريكوتا اللي كان عندكم ترافقوهم به. تنتمنى الفيديو البنات ينال الاعجاب ديالكم. لا عجبكم ما تنساوش ديروا like، تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاحباب باش تعم الفائدة للجميع. ونخليكم في رعاية الله ومع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله.